نعم pharmacist. We will continue the slide by talking about the unlikely cause. يجي جروب 3 months إلى 6 years. أغلب شي بذولا العلاج مالتها شنو؟ ديكساميثازون، كورتيكوستيرويدز، زين short course. زين الcough can be severe and violent. In between cough episode a child may be breathless or struggle to breathe. يعني يقول لك انقطع النفس مالته. الsymptom improve during the day and often recur again following night. With most children seeing symptom resolve in هذا. فأحيانا هي بالعادة يومين تختفي الأعراض. Standard treatment هي oral or IM dexamethasone. زين أنا مرة يعني ريلاتيف كان عنده يعني طفل ابنه هيك كان بحالته فقلت له عيني هاي انطي ديكساميثازون. زين فديكساميثازون حل المشكلة بس انت مالك علاقة انت هسه يعني ريفيرال تسوي لهم هذول الناس. اوكي انا لانه يعني يعني عندي اكسبيرينس عندي 12 years اكسبيرينس فيعني اختلف عنكم. زين فانتوا هاي الامور تسوي لها ريفيرال لانه ما مسموح لك تكتب ديكساميثازون بالصيدلية اوبر او حب أو تنطيها. أقول له ريفيرال تو ذا أحسن شيء يفحص الطبيب وليسن تشيست بالسماعة لأن ذولا قلنا أغلب شيء يكون عندهم أما كروب أما أسمة يعني الإتيولوجي بالصغار مو مثل الإتيولوجي بالكبار. زين أهل السي أو بي دي هي إحنا قلنا السي أو بي دي هو الريفرسبل مو مثل الأسمة فيكون destruction of lung tissue. زين فأما يكون بالكتب تقول انفسيما يشمل كرونيك برونكايتس وانفسيما. زين هنا الكاف كرونيك ترى هنا الكاف والسبيوتم برودكشن احنا نعرفه ايش وقت نقول هذا عنده سي او بي دي يطلع سبيوتم يطلع سبيوتم وعنده كاف ومدخن هذا نقول عنده سي او بي دي. يصير له ادميشن للهوسبيتال وياخذ انتيبايوتيك يعني 2 to 3 ادميشن بير يير هو هذا عنده سي او بي دي. يحتاج نبيلايزر إذا ياخذ يعني سالبيتامول وهاي الأمور هذا ترى سي أو بي دي. زين التيبيكال سيمبتوم كرونيك كف هنا قلنا سي أو بي دي. breathlessness on exertion يعني exertion يعني يمشي أو يصعد درج أو يركض. شنو عنده يصير عنده ينقطع النفس من يركض يعني breathlessness النفس يحس نفسه ينقطع من يركض اوكي او من يمشي او يصعد درج. wheezing and recurrent chest infection مثل ما قلت لكم يصير له 2 to 3 admission باليير للهوسبيتال. recurrent chest infection لان عنده سي او بي دي هو ريسك فاكتور للrecurrent chest infection. شلون نتاكد واحد عنده سي او بي دي؟ نسوي سبايرومتري تيستينج هذا بالهوسبيتال بالسبايرومتري نشخص به الاسمه والسي او بي دي مهم. patient with established COPD often experience acute exacerbation مثل ما قلت لكم. هذول أهل COPD هو أصلا يطلع سبيوتم أصلا هو يعني وهو عنده chronic cough بس إيش وقت اللي نقول هذا عنده acute exacerbation هو مو قلنا chronic obstructive pulmonary disease يعني by definition هو chronic بس إيش وقت نقول عنده هذا acute exacerbation من السبتام مالته المتعود يطلع عنده يكثر يعني increase بالproduction of سبيوتم. ومن ايش وقت بعد البريثلسنس تصير اكثر يعني هو متعود من يروح مثلا للحديقه او من يروح visit the toilet ما يصير عنده بريثلسنس بس هسه قامت باليوجوال اكتيفيتي اللي ميل reduction in activity بسبب البريثلسنس فهنا نقول هذا acute exacerbation of COPD. in such cases عين referral لأن احتمال يحتاج كورتيكوستيرويد ويحتاج انتيبايوتيك. احنا قلنا دائما نعطيهم هذول انتيبايوتيك دائما اهل السي او بي دي من يصير عندهم acute exacerbation نعطيهم شورت كورس اوف انتيبايوتيك. واحيانا ترى يعني احيانا الكورس مال الانتيبايوتيك يطول عندهم يعني اذا لقينا الكلتشر نيجاتيف والبيشنت ما تحسن نضطر نبدل الانتيبايوتيك. anyway تاخذوها بالباطنيه السنه الجايه ما نستعجل لكم. الأسمة هي chronic inflammatory condition of the airway characterized by يعني أحد أسباب الكف هي أسمة ترى. wheezing, chest tightness, wheezing, shortness of breath يعني breath
فاكسين اللي عندهم أسمة، لأن إذا صارت عنده فلو اللي هي طبيعي عندك من طيب أنا وياك ب7 أيام، هي من تصير عنده انفكشن هنا رأسا نسوي بيه نيومونيا، واحتمال تدخله ICU ادمشن واحتمال يموت يعني. فلذلك قلنا هذن التريجر احنا نسوي لها ادريسنج للتريجر، دائما نحاول نخليه يتدفى وما يتعرض للإريتنت مثلا الاتراب، الكولد اير، الالرجين. دائما نحاول نسوي بريفنشن هذول الايج جروب، هذول البيشنت جروب. الاسمى كان also present as non-productive. احنا قلنا النوع الكاف بالاسمى يكون non-productive especially in young children in whom الكاف is worse at night and recurrent. زين النيومونيا شوفوا عندنا، شوفوا عيني ليش قايل community acquired. شوفوا عيني احيانا ذات اللي هي bacterial infection النيومونيا احيانا تكون community acquired واحيانا تكون ليش كاتب community acquired، احيانا تجي hospital acquired. فلذلك هو محددها community acquired نيومونيا، يعني انا ببيتي ورحت للطبيب وسوالي اشعه وطلع بيها نيومونيا. hospital acquired انا رايحه داخله ادمشن للهوسبيتال لان عندي مثلا فور اكزامبل هارت فيلر، بيشنت عنده هارت فيلر. زين عنده هارت فيلر اوكي لا انا ما مثل بالهارت فيلر، الهارت فيلر ترى ورث كانسر، فلذلك ما مثل بيه يعني ان شاء الله يحفظنا ويحفظ الجميع. الهارت فيلر ترى ورث كانسر يعني اسوأ من الكانسر، فلذلك ما مثل بيه لان هو ناستي ديزيز. اوكي فالبي هارت فيلر دخلوه للهوسبيتال حتى يعالجون الهارت فيلر. اذا يعني ورا 5 ايام تحسنت اعراضه شو صار عنده نيومونيا، فهاي يسموها هوسبيتال اكوايرد، يعني من دخل الهوسبيتال صارت بيه. هذا الفرق بين الكوميونتي وبين الهوسبيتال اكوايرد. زين قلنا الكاف اكثر شي ورس ات نايت. الكاف تبدي نانو برودكتيف وبينفول، هاي الفيتشر المهمة بيها. يقول احس سكاكين بصدري، البيشنت من يحكي سكاكين بصدري بينفول، يعني شنو الفيرست 24 الى 48 hours تكون نون برودكتيف اند بينفول، بعدين رابيدلي بيكم برودكتيف ورا يوم والسبيوتم شلون يكون لون ناتج بكامل الامتحان يكون ريد. البيشنت شو راح يكون انويل. احنا ليش قلنا ذا البيشنت سيستماتيكلي انويل نسوي له ريفيرال، لان احتمال يكون عنده نيومونيا عين. يعني شنو يعني سيستماتيكلي انويل؟ درجة حرارته اكثر من 38، هدك عنده ملز، بريثلسنس نفسه رايح، بلوريتك تشيست بين. البلورا تعرفون شنو البلورا؟ البلورا هو الغشاء اللي يغلف اللنج. اللي عنده بلوريتك بين يعني inflammation of pleura membrane manifested as pain to the side، يقول لك وجع بصدري worsen on inspiration. لذلك الطبيب يقول له اخذ نفس، يريد يشوف عنده وجع يصير on inspiration. شوفوا هاي حيل مهمة وجيبها بالامتحان ترى. الكباء هذا الحكي كله بدنا نحكيه، هذا تيبيكال مال نيومونيا، حرارة قوية، كف، بريثلسنس، برودكتيف سبيوتم ما بحيل يقوم. احنا ليش قلنا ذولا ريفيرال؟ لان ذولا احتمال يحتاجون دخول مستشفى، يحتاجون اي بي انتيبايوتيك، وانا ما مرخصة انه انطي اي بي انتيبايوتيك. زين شوفوا بالاولدر البيشنت يصير افبرايل وبريزنت وذ كونفيوجن، وهاي كوما تشوفوها بالهوسبيتال. يعني البرزنتيشن بالالدرلي مو تيبيكال، يعني غير المفروض يصير عنده فيفر، ماكو فيفر بالالدرلي، عنده كونفيوجن. يعني شنو كونفيوجن؟ تسأله انت وين، هو قاعد بالمستشفى، انت وين بالمستشفى لو بالبيت يقول لك انا بالبيت. هو هذا الكونفيوجن ترى بالالدرلي، يعني تيه يعني تقول له انت اني منو ما يعرف، هاي كونفيوجن. دائما الكونفيوجن بالالدرلي ترى سيجنيفاي انفكشن، ابد لا تنسوها بليز. زين انا جبت لك كيسات باليو كي يعني بعيني انه عندها كمية اكوارد نيومونيا افبرايل وعندها كونفيوجن. هاي بريزنتنج كومبلاينت، يعني انا اقول لك بريزنتنج كومبلاينت ليش دخلت للهوسبيتال؟ يكتبون كونفيوجن، من يسوي لها انفستيجيشن يكون عندها كمية اكوارد نيومونيا.
بلاد ورك ياخذون تحاليل دم تحاليل والله عندها يو تي اي يقول اخر شيء عندها chest infection او urinary tract infection فالانفكشن بالالدرلي مو typical symptom حفظوها مهمة. زين دكتورة بس ممكن تعيدين آخر نقطة البرزنتيشن بالعادة اللي يصير عنده community acquired pneumonia بالعادة شو يصير عنده؟ أول شي non productive cough بس عنده ألم بصدره وبعدين يصير productive وبعدين staying عنده high fever عنده قحة وعنده حرارة وعنده صداع ما يقدر يقوم من الفراش breathlessness نفس يختنق كل ساعة عنده pleuritic chest pain وجع بصدره that worsen on inspiration كل مرة ياخذ نفس يصير عنده ألم بس هاي الأعراض typical يعني تصير بالادلت تصير بس بالالدرلي منو هو عين الالدرلي يعني شفت اقول على واحد هذا الالدرلي من يعبر ال 65 واكو كتب تقول من يعبر ال 70 هذول الناس يصير عندهم شنو يصير عندهم confusion شنو confusion يعني هو مثلا يعني خل اعطيكم مثال مرة الفاذر الله يرحمه هو كان عامل نيومونيا كان بيه نيومونيا فيعني بالليل كنت دا اغطيه بيسمع شو موقف فحسيت هو confusion حسيت انه هو يعني confusion بالقصة يعني يبين تصرف البيهيفير ما تختلف يعني انه تحسين هو يعني I was trying to وقع يعني وانا دا احاكيه هو دا يمشي هو strong وهذا بس وقع يعني هو دا يمشي بالهاي فحاول انه سبورت من خاف الهيب انجري وخاف بالكبار من يقع خطره لان دا وقع يصير عنده هيب انجري يصير عنده كسر بالحوض وهذا الشيء احنا في غنى عنه فدير بالكم الكبار انهم يدخون يعني دائما يلزم الحائط او يتوجد هو انويل دير بالك اذا وقع يتكسر ما تصعب فيعني يبين confusion يعني شنو confusion يعني تحسيه انه هو دا يخربط بالحكي البيهيفير ما تختلف ما دا يعرف اهله ما يعني اذا هو يعرف يسوق هو ما هذا يبين فهذا يعني هاي الاشياء طبعا من الفيبر كانت قويه كان عامل انفكشن ريسبيراتوري تراكت انفكشن كان عنده كمية اكواد نيومونيا هاي اسمها ليفوفلوكساسين زين لانه كان كانسر بيشنت فهو معرض للانفكشن يعني I was able to identify يعني الكف هنا انا ما راح اعاملها مثل الكف بالchildren او بالادلت لان انا جدا كونديشن مالته واعرف الادويه اللي ياخذها I was able to identify انه هو هذا فيبر وياها confusion هاي راسا حسيت انه هو عنده انفكشن سويت له complete blood count فبين انه عنده انفكشن فتعالجت وطاب يعني بوقتها ما كان 7 to 14 days طاب وكان عنده كمية اكواد نيومونيا فقلت لكم بالالدرلي يكون confusion مو هاي typical symptom مال pleuritic chest pain هاي اي واحد يعرفها يعني مبينه وضوح الشمس وجع بصدره وكاف وفيبر بس لا بالالدرلي confusion. زين الميديسين induced cough or wheeze احنا قلنا الاي سي انهبيتر اللي هي تاخذوها اللي هي كلش ادويه طبعا احيانا احب الاي سي انهبيتر الاي سي انهبيتر محترمه يعني ادويه غيرت حياه هواي مرضى قللت المورتاليتي والموربيديتي مال الهايبرتنشن مال الهارت فيلر انا ترى هاي المعلومات شويه صعبه عليكم يجوز بس بعدين تعرفون شنو الاي سي انهبيتر وتكونوا تحبوها مثلهم اوكي بس شنو الباقي يقول لك الانسيدنس 16% من الناس او مصادر تقول 20% يصير عندهم دراي كاف بيرزيستنت دراي كاف ومزعجه فهذول الناس نسوي لهم سويتشنج للأرب. زين احنا ليش ما راسا نبدي بالأرب يعني ليش ما راسا نعطي أرب ونعيف الاي سي انهبيتر الأرب عيني تكون مور كوستي اغلى بهواي من الاي سي انهبيتر فلذلك هي مو فيرست لاين لان احنا لازم ناخذ الكوست انتو كونسيدريشن. هل الأرب احسن من الاي سي انهبيتر؟ لا اثنين هن equally effective نفس الفعاليه بالعكس اصلا عندنا داتا اكثر للاي سي انهبيتر انه هي فعاله اكثر بس مشكلتها اكو هواي يعني لا تقول 20% قليلين ترى 20% هواي ناس يعني هواي ناس 20% يعني مو عبالك 16% ناس قليله فهي كومون سايد افكت ترى. احيانا يقول لك يقول لك احيانا هي تروح او احيانا البيشنت يقول لك الكف ما مأثر علي بسيطه بس احيانا البيشنت ما تخليه ينام الليل هذول راسا نحولهم زين فيقول لك الكف سيز افتر withdrawal of ACE inhibitor but take 3 to 4 weeks to resolve يعني تروح ورا 4 أسابيع من تركه. other medication associated with cough of always
من ان البيتا بلوكر والنونسترويدال انتي انفلاماتوري دراج. يعني البيتا بلوكر ابد ما نعطيها للاسمه، اذا تريد تموت واحد باسمه انطي بيتا بلوكر، يعني سوري ما قصدت يعني بس دونت دو ات يعني. بس الفكره هذول الناس كونترا انديكيت، يعني مو كونترا، اوكي مو كونترا انديكيت، اللي عندهم مايلد اسمه نقدر نعطيهم لو دوز بيتا بلوكر، بس هاي شغله ابد ما يسوي باليوكي ابدا. بس هنا شفت الاطباء العراقيين يعطون جرعه صغيره من البيتا بلوكر للاسمه، بس باليوكي ابد ما يعني ما يجون بالبيتا بلوكر للناس اللي عندهم اسمه يخافون. بس ترى البيتا بلوكر سسبتبل بيشنت ايضا تعمل كاف، والنون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراج بالناس اللي عندهم الرجي واللي عندهم اسمه هم تسوي لهم كاف. انا دائما من اعطي نون ستيرويدال بالفارماسي، طبعا احنا نعطي البنات اللي يصير عندهم بيريد ويعني كم اذا ولا تعطون بالنون ستيرويدال اعطوا دائما البروفين، كلش امين. هسه اشرح لكم بالمختبر مال النون ستيرويدال ليش البروفين انا احبه، وليش هو فيرست دان، وليش الجايد لاين كلها بريطانيا تقول اعطي البروفين. طبعا انا مرتاحه بالسيشن لان احس عندي وقت، مو مثل ذاك السيشن شويه استعجلت بالشرح لان كان هسه شويه احسن، يعني احس نفسي حتى من دا اشرح اريح لي واريح لكم. اوكي بس هسه قد عندنا هم ما باقي لنا هواي وقت، لازم اعطيكم 10 دقائق الصراحه قبل المختبر حتى شويه ترتاحون. بس انا ما اريد استعجل حتى ما اثر على الكواليتي مال الشرح. شرحنا الفيري انلايكلي كوزز. شو وقت التريجر بوينت انديكاتيف اوف ريفيرال، شو وقت نسوي ريفيرال، هذني اجيبهم بالامتحان ترى شو وقت نسوي ريفيرال. حيل احب هيج امور واريدكم تعرفوها وتحفظوها تكتبوها بورقه وستيكت ان يور روم، حيل مهمه هاي الامور. اوكي شو وقت نسوي ريفيرال، اذا اكو chest pain مهمه احتمال عنده جلطه، صح هي فيري انلايكلي، بس ما دام عنده chest pain احتمال شنو، احتمال نيومونيا واحتمال اذر etiology. زين هيموبتايسس ريفيرال، pain on aspiration ريفيرال، ليش؟ لان احتمال شنو، نيومونيا. wheezing shortness of breath احتمال شنو، اسمه. اكثر من 3 اسابيع نسوي investigation، ليش؟ عبرة الاكيوت كاف. الريكرنت كاف دا ترجع هاي كرونيك لازم investigation. يعني شنو investigation؟ يعني نسوي chest x-ray، زين نعمل لاب تيست نشوف ليش، we need to understand ليش الكف ما راحت. debilitating symptom in older patient، الالدرلي ريفيرال قبل نخوف هذا elderly مو مثلك هذا عنده comorbidities عنده other conditions، يعني هذا مو بس عنده كهذا، فلذلك انه they need مو احنا نسوي لهم ريفيرال، لان انا ما عندي التول حتى يعني مثلا يحتاج له لاب تيست، يحتاج له listening to the chest، يحتاج له ايكو، يحتاج له اشعه، يحتاج له اي سي جي، هو عنده other condition، فلذلك بيست ريفير. nocturnal cough in children referral، ليش؟ احتمال اسمه. كل كوز من الريفيرال وليش احنا reason for referral، هاي امور حيل مهمه وحيل بيزك ولازم تعرفها واجيبها بالامتحان تحت. patient should not be routinely prescribed antitussive، هاي حيل مهمه. but instead encouraged to drink more fluid. اقول لك طبعا باليوكي لو واحد يموت ما يعطوه شراب كحه. اذا انت تروح تقول لك ايش قد الدريشن مال الكف، تقول لها صار لي 4 ايام اقعد. طبعا كانت بنيه وانا بالسكن خطيه يعني من عندنا اوروبيه، وظلت خطيه تقح بحيث كانت كلش ديستربنج انه احنا 5 غرف واحده بصف اللخ، يعني هي اخير غرفه، يعني انا والغرفه وهي غرفه رقم 5، بس كنت ما يعني من اسمعها انقهر عليها اولا، وثاني شيء انه البنيه يعني persistent dry cough والليل كله ما تنام. زين فاوز لايك قلت لها انه شنو الهيستوري مالتك، يعني انا هم ما قصت ستوري خاف فقالت لي عندي هايبوثايروديزم اخذ لها ثايروكسين يوميا الصبح. قلت لها اوكي، فقلت لها ايش قد صار لها، فانا اعرف انه هي صار لها فتره بسيطه وهذه، فقلت لها انكريز فلويد انتيك، قالت لي شنو فلويد؟ طبعا البيشنت من تقول لها انكريز فلويد انتيك حتى لو كان هو ما they are not so familiar، فقلت لها لا يعني كانت اختصاصها توريزم، فقلت لها انه